أنا كنت دكتور بس اتجوزت بنت من البلد أمية، كنت بحس إني مش طايقها. هي كانت عايشة مع أبويا في البلد وأنا كنت قاعد في المدينة. اتجوزت هناك واحدة تانية متعلمة وعصرية وكنت طاير من الفرحة بحياتي الجديدة. فجاء أبويا توفى، فاضطريت أجيب مراتي الأولانية اللي من البلد معايا المدينة. حطيت عليها شرط صارم، ما تقولش لحد إنها مراتي وإلا هتطلقها. كانت بتشتغل خدامة عند مراتي التانية. في يوم كنت تعبان ونايم نوم عميق، فجاء سمعت صوت ضحك، كان بعيد الأول، بعدين قرب شوية لغاية ما تخيلت إنه جنبي. الصوت كان صوت ست. قمت متزوعة وبصيت حواليا، لقيت الأوضة فاضية. لعت العبير. صاحبي اللي كان معايا في الأوضة اللي اسمه علاء قال لي: ليه يا سامح ولعت العبير؟ بصيت اليوم لما رجعت الأوضة بتاعتي ورميت جسمي على السرير من كتر الحر، سمعت ضحكة ست كأنها طالعة من بطني. قمت متزوعة أبص في الأوضة الصغيرة اللي ما فيهاش غير حبة عفش صغيرين، وكل حاجة كانت قدام نيني، بس ما لقيتش حد. علاء لسه مرجعش، وإلا كنت هقول إنه بيكلم صاحبته. قمت فتحت الحمام، ما لقيتش حاجة، والصوت كان واقف. قعدت حاطط إيدي على راسي ومحتارة. فجاء تليفوني رن، لقيته أبويا بيتصل. رديت بسرعة، سمعت صوته قلقان بيقول: سامح أنت كويس؟ قلت له: أيوة يا أبويا، لسه راجع من الجامعة وقاعد في الأوضة. في حاجة؟ قال لي: لأ مفيش خير، ارجع بسرعة البلد. أطرافي اترعشت وقلت له: ليه يا أبويا؟ في إيه؟ قال لي: يا ابني، الأب والأم بيطلبوا ولادهم عشان يكون سند ليهم في الكبر. أنت عارف إنك وحيد، وامبارح بالليل أمك تعبانة جدا، وأنا لوحدي بنقلها من مستشفى لمستشفى وحالتها مش بتتحسن. تعال بسرعة عشان نوديها في دكتور شاطر. إزاد وقلت: يا أبويا الموضوع خطير قوي. قال: مش للدرجة دي، بس أنت عارف إن أنا راجل كبير ومش هقدر أروح معاها المستشفى لوحدي. قلت: تمام، ما تقلقش، هوصل عندكم بالليل. اتصلت. لما وصلت بالليل لقيتها نايمة على السرير. لما حضنت على صدري انفجرت في العياط، وأنا عيطت معاها. قلت: يا أمي مالك وليه تعبتي نفسك كده؟ قالت: ما شفتلكش خير في المنام، قلبي اتقبض وصحتي باظت. استغربت من كلامها وقلت في نفسي: يا ترى حلمها له علاقة بالضحكة اللي سمعتها في الأوضة؟ بعدين قلت له: كان المفروض تطلعي صدق عني وتكلميني في التليفون، مش تقلقي نفسك كده. استضغطها لقيته عالي، اديتها دوا وطلبت منها ترتاح. كنت متأكد إن حالتها مش محتاجة المستشفى. هي بعد أدوية الدكاترة اتحسنت ورؤيتها ليا زادتها طمانينة. قعدت بعد كده مع أبويا نتكلم، والصبح قلت له: يا أمي أنتي بقيتي كويس، ممكن أرجع المدينة. مسكت إيدي وحطيتها على راسها وقالت: أقسم عليا بحق أمومتك لو خرجت من هنا من غير ما تتجوزي مش هتشوفني بعد اليوم ده غير جثة هامدة. اتصدمت من كلامها وقلت: يا أمي إيه الكلام ده؟ انت عارفة إني مشغول بدراستي، فاضلي شهور بسيطة وتبقى دكتور طب، بلاش تحطي عليا عبء الجواز دلوقتي. أمي قالت: أنا قلت رأيي، لو حياتي غالية عليك لازم تتجوز. ما كانش في خطتي إن أتجوز في ال7 أو 8 سنين الجايين، بس استغربت من نفسي لما استسلمت. الكلمة واحدة من أمي وثقت كأني كنت مستعد للجواز من زمان. سألتها عايزاني أتجوز مين؟ قالت: بنت أختي عبير. اتصدمت وقلت: يا أمي عبير مش متعلمة، مكملتي حد الصف الخامس، إزاي تبقى مراتي وانتي عارفة إني من الأول بميل للمتعلمات والمثقفات؟ أمي قالت: الشهادة ملهاش بانة، البنت طيبة وأنا عايزاها ليك. حسيت بالقلق، إزاي هعيش مع بنت تعليمها قليل؟ ورغم كده معرفش إزاي وافت. قلت لأمي: اعملي اللي تشوفيه مناسب بس بسرعة. أمي فرحت لدرجة إنها قامت ترقص وبصت راسي وقالت: فرحتيني قوي النهاردة، ربنا يسعدك زي ما سعدتني. ابتسمت ودخلت أوضتي ألوم نفسي: إيه اللي بتعمله ده يا سامح؟ كنت عايزه أرجع وتراجع قدام أمي وأقول إن استعجلت في الموافقة، وإني مش عايزة الجوازة دي بالذات، مش عايزة عبير، ولو لازم أتجوز دوري على واحدة تانية. بس ما قدرتش أعمل كده، النوم غلبني. وبعد شوية أمي صحتني وهي بتقول: مبروك يا سامح، أختي وافقت وأدتني عبير عروسة ليك وهتدخل بيتنا قريب. قعدت ساكت، فقال: ده يوم فرح فما تظهرش الحزن عشان الناس ما تفتكرش إن أنا أكبرتك. ابتسم وافرح، حياتك بتبدأ فصل جديد. ابتسمت وقلت: يا أمي أنتي هتعملي اللي قررتي لي، يهمك إذا كنت راضي ولا لأ؟ قالت: لا يا سامح، سعادتك هي أهم حاجة عندي. كل حاجة اتمت ببساطة في 3 أيام. خلصت مراسم الجواز ورجعنا بعروسنا عبير قعدت فيه. أوضتي مستناني وأنا كنت فوق السوق بفكر أدخل عليها ولا لأ.
هي بنت ما بتشاركنيش في فكري ولا ثقافتي، إزاي هعيش معاها؟ فضلت أفكر كتير، بعدين قلت خلاص الموضوع تم، لازم أدخل. دخلت الأوضة لقيتها متحجبة وقاعدة على السرير. قعدت جنبها وكشفت وشها، لقيتها بقت جميلة ومتهشة. قلت لها عبير إزاي؟ ابتسمت وقالت الحمد لله كويس الصبح. أمي دخلت وقالت إيه رأيك في مراتك؟ ابتسمت وقلت إنها طيبة، أخدت أجازة. أسبوع كنت معاها طول الوقت. الغريب إني لقيت نفسي مبسوط ومطمن معاها، كأنها بتكملني وخلت حياتي ملونة. كنت بكلمها وهي بتفهمني بالرغم من فرق التعليم بينا جدا، إلا لو قلت كلمة إنجليزي كانت بتقف. كنت بشرح لها فكانت بتقول هتتعلم إنجليزي عشان خاطرك. كنت بقول لها الإتقان مش معيار للعقل، انتي مقبولة عندي زي ما انتي. أجازتي خلصت وودعت أمي، فقالت خد مراتك معاك هتزعل لو سبتها. قلت يا أمي أنا اتجوزت عشان خاطركم، سيبوها عندكم تفرحوا بيها. دخلت الأوضة لقيتها بتعيط ليه. قالت عرفت إنك مسافر، بخاف من فراقك، ما أقدرش أعيش من غيرك، خدني معاك. قلت ما أقدرش أنا أعيش في شقة مع زميل، وما ينفعش أخدك معايا، بس أوعدك إن أنا هاجي كل أجازة أسبوعية عندك. استني شهور قليلة وبعدين هنس في عبارة ما أقدرش أعيش من غيرك. هاجر بيت واجيبك انت وأهلك معايا. وافقت على مضض، سافرت وقلبي بيتقطع. ازاي صحيت لقيت تليفوني مليان مكالمات من أمي. اتصلت بيها فقالت وصلت المدينة وما اطمنتش علينا، ولا كلمت مراتك عبير، تعبت نفسها من بطر العياط وما كلتش حاجة. حسيت بالضيق، ادتني الخط في عبير، قالت بين شهكات العياط وحشتني أرجع بسرعة، ضايقني عياطها. فقلت تمام هرجع بس بطلي عياط. وقفلت التليفون، القلق بدا يزيد في نفسي. ليه وافقت على كلام أمي؟ مفيش أي رابط بيني وبين عبير، وبديت أسهق منها. صاحبي علاء دخل فرحان وقال فين الحلاوة بمناسبة الجواز؟ انت كلمتني فيه التليفون عن فرحك. قلت له يا عم جوازي كان غصب عني، ما جبتش حاجة. ضحك وقال ايه العذر ده؟ أنا شفتك في الصور فرحان وبتمدح في مراتك، ودلوقتي لما رجعت المدينة بتقول جلاز غصب عنك، ايه الهزار ده؟ اتصدمت وأنا بسمع كلام صاحبي، ومن ساعتها والقلق ما نفارقنيش، وبقيت عايش في حيرة دايمة. كنت مش سعيد بجوازي، وبلوم نفسي على اللحظة اللي وافقت فيها على الجواز ده. في يوم قعدت في الجامعة فبنتين عدوا من جنبي، بعدين وقفوا، واحدة منهم قالت للتانية بصي على وش الراجل ده، وشه حزين وكئيب، وبين إنه ارتكب غلطة كبيرة وبيحاول يمحاها بس مش قادر. استغربت من كلامها وقلت ايه الكلام الفارغ ده؟ ومين سمح لكم تقرأوا وشي؟ افتكرت انهم هيتخضوا ويجروا، بس البنت الأولى فضلت تبص في وشي وتقول لصاحبها شفتي زعل منا عشان كشفنا قلقه الداخلي. كلامها استفزني وقلت ايه معنى الكلام ده؟ قالت انا قربت ابقى دكتورة نفسية وعندي قدرة على قراءة الوشوش عشان اعرف اللي جوه الناس، بس صاحبتي نهى بتشك في قدرتي، كنت عايزة اثبت لها قدام الجامعة كلها الكلام اللي قلته عنك صح. هزيت راسي وقلت ايوه صح، قوليلي ازاي اخرج من الازمة دي. ابتسمت وقالت اسمي ليلي، لو خدتني الكافيتيريا عشان تشربي نامي كوباية شاي هحل لك مشكلتك. وافقت ورحنا سوا. قعدت معاها ولقيتها بتتكلم كلام حلو لدرجة إني اتمنيت إنها تكون شريكة حياتي. قلت إيه؟ أنا اتجوزت عبير اللي مش متعلمة. لما خلصنا الشاي كانت هتمشي، فطلبت منها رقم تليفونها عشان أكلمها كل ما صدري يضيق. ادتني الرقم برضاها. أول ما رجعت البيت اتصلت بيها وردن بسرعة. بعد كده بقيت أكلمها كل وهي كانت بتبادلني الحديث بصراحة. في يوم قالت أنا ما تعودش إني أفتح قلبي لحد بالسرعة دي، بس لقيت فيك راحة. ابتسمت وقلت وأنا كمان عايزك تبقي جزء من حياتي. قلت مين يمنعك؟ اتفاجئت إن الموضوع سهل كده. قلت له عايز جواز بسيط، أنا لسه ما كملتش درستي. قالت مش محتاجة لا زينة ولا طبل. قلت طيب نروح المحكمة ونكتب الكتاب. وافقت على طول. خدت معايا 4 أصدقاء وكتبت عليها. بعدين سألتها هنسكن فين؟ قالت ورثت عن أبويا الله يرحمه شقة هنسكن فيها. قعدت معاها هناك وحياتي اتغيرت. ابتساماتها كانت بتسحرني، ورغم كده أمي كانت بتفضل تتصل وتعيط وتقول لو مش هتهتم بأهلك اهتم براتك على الأقل. فصعب عضت عينيا ورجعت البلد. قلت الليلي رايح. لمي كام يوم فعيطت وقالت ما أقدرش أستحمل فراقك. بعدين رديت. قعدت عند أمي 3 أيام ولقيت عبير مكشرة ومش بتكلمني.
بعدين رجعت المدينة. ليلي زعلت وقالت كل أجازة هتروح لأمك. قلت طبيعي، أنا قاعد معاك 6 أيام وفي السابع بزور أمي. بعد فترة جالي خبر وفاة أبويا، فجاء كانت صدمة بالنسبة لي. سافرت فوراً، لقيت عبير بتعيط بحرقة وبتقول ناموا ليلتهم كويسين ومش عارفين إيه اللي حصل. دفنتهم وقعدت 10 أيام في البلد. بعد كده عبير ادتني رسالة من أمي مكتوب فيها ما تسيبش مراتك أبداً. كنت ناوي أسيب عبير بس ما قدرتش أشغلي في وصية أمي. قلت له تعالى معايا. المدينة سرحت سكرة إن حياتها هتتغير، لكن قلت له هناك هتعيشي كخدامة وما تقوليش لحد إنك مراتي، لأني متجوز الحزن كان هيقتلها بس استحملت. شافت عبير سألتني عنها فقلت دي خدامة كانت في بيت أهلي، جبتها بعد وفاتهم عشان تساعدك. سكت وعبير بقت تشتغل في البيت بتعيط في صمت، بينما أنا وليلي كنا بنضحك سوا. بعد كده عملت حادثة وخلاني مقعد. محنة ليلي زادت وعياط عبير زاد وهم بيخدموني في ليلة. سمعت نفس الضحكة اللي سمعتها زمان في سكن الجامعة. اتخضيت وعرفت إنها ضحكة ليلي. وفوجئت عبير دخلت مفزوعة وقالت يا سامح أي بلاء بيجيلك هو بسبب ليلي، هي سحرتك. وأنا عرفت حقيقتها وهي بتكلمني. ليلي دخلت فجاه وشافت عبير جنبي، اندفعت ومسكت شعرها وصرخت إيه اللي بتعمليه جنب جوزي دلوقتي؟ عبير صرخت وقالت أنا هفضح حقيقتك، كل اللي بيحصل لسامح ورا إيدك. ليلي عيطت وقالت أيوة بس نيتي ما كانتش كده. انفجرت من الغضب وقلت إيه الهبل ده؟ قولولي كل حاجة بوضوح. ليلي نهارت في العياط وقالت سامح فاكر لما دخلت الجامعة أنا كمان دخلت هناك، ومن أول لحظة أعجبت بيك قوي. كنت بلس حواليك دايما بس أنت ما كنتش بتبص ليا خالص، فبقيت مهووسة بيك بجنون 4 سنوات إن عينك تقع عليا. بس لما حصلش كده اضطريت استعين بالسحر الأسود. كنت عايزة إنك تشوف صورتي في كل مكان وتسمع صوتي أنا وبس. ساعتها فهمت إن الضحكة اللي كنت بسمعها كانت بسبب سحرها برضو. وقالت عملت لك سحر عشان تنشف في قلبك رغبة إنك تتجوزني وتدخلني في حياتك. بس لما عرفت إنك رحت البلد وإن والدتك أجبرتك على الجواز من بنت أختها قلبي انكسر. وأعتقد إن موافقتك كانت تحت تأثير سحرية برضو. لما اتقابلنا بعد كده كنت تحت تأثير السحر، فلقيتني حلوة في نظرك واتجوزنا. بس والدتك كانت بتستدعيك للبلد كتير وكنت بخاف إنك تحب مراتك الأولانية، عشان كده عملت سحر عشان أهلك يموتوا. بعدين لما جبت عبير المدينة فرحت لأنك ما اهتمتش بيها، بالعكس خليتها خدامة. ورغم كده ما قدرتش استحمل، فعملت سحر عشان البنت دي تختفي من حياتنا. بس السحر اتقلب. عليا وقعت في الحادثة وبقيت معاق. سامح أنا بحبك بجنون، أنت عارف إن ماليش حد في الدنيا غيرك. لما سمعت كده عقلي كان هيتجنن، وقلت كل الأفراح اللي ضاعت كان وراها إيدك. عملتيلي سحر أسود وبتقولي إنك بتحبيني. أنا بدأت أخاف منك، بعدت عنها، وأنا كنت بحس إني بدوب شوق ليها. في النهاية قررت أسيب شق ليلي. قلت لعبير حضري شنطك هنرجع البلد. لما ليلي سمعت كده اتجننت وبدت تكسر عفش البيت وتحاول تأذي عبير. طلقتها وعرفت إنها بعد ما فقدتني جنانها هيزيد وهتحاول تعمل عليا سحر تاني. بس الحمد لله مراتي عبير ست مصلية وتخاف ربنا، كانت بتقرأ سورة البقرة كل يوم وبتنفخ عليا ومعانا تعويذات عشان تحمينا من الساحر. وبركة اسم ربنا رجلي رجعت كويسة. بس كنت بشوف وش ليلي كتير. يا جماعة لازم كل واحد فينا يعرف إن اللي مكتوب له هيوصل له، واللي مش مكتوب له مش هيقدر ياخده حتى لو خده من غيره. عشان كده لازم دايما نرضى باللي ربنا قسمه لينا، لأن اللي بيجي بطرق حرام ما بيجيبش خير ولا بتدوم بيه أي.